Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. Et اليوم بديت ديراكت بالمكياج باسكو حنوريكم كيفاش ندير مي سورسيل. جو reçois beaucoup de messages على مي سورسيل، كيفاش ديري تي سورسيل، كيفاش ديري تي سورسيل، واش هما لي برودوي اللي تستعمليهم اي تو. وانا اشاك فوا نوريكم في نيمبورط كال توتو نوريكم كيفاش ندير مي سورسيل. برك دي فوا كي يكون لو توتو فيه جونغ لو ماكياج تاع لي زيو فيه بزاف لي زيتاب ندوز على لي سورسيل باسكو moi فنوريكم. ان توكا دوك نوريكم من الأ للزد ايبيلاسيون كيفاش نسقمهم وكيفاش نرسمهم ايتو. نوريكم كيفاش نروح from هذا to هذا. فوالا شوفوا كيفاش نروح من الحواجب ما يبانوش ما عندهم اوكين ستركتور. تاوعيك شغل عندي دي سورسيل الحمد لله، مي دايرين فارغين هنا ما عندهمش اون ستركتور. فوالا نحبهم كي يكونوا بيان ستركتوري اي ان بو ايبي باسكو عندي هنا جو بونس راكم تشوفوا شعرات هنا خشان ومن بعد هنايا كامل رقاق ما يبانوش. تسمى كي نرسمهم ايتو يولوا يبانوا بلوس. و انا جو بونس كو لي سورسيل سون تري امبورطون سورتو في كي ندير ميك اب ايتو يديروا ستركتور لو فيزاج ولا ميك اب يبان شباب ايتو. فوالا قبل ما نبدا لا فيديو حبيت نقولكم باللي هذا سي مون شوا بيرسونيل، انا كيفاش ندير مي سورسيل وانا كيفاش نحبهم. الوغ ماشي لازم تبعوا اكزاكتومون واش ندير. بوغ لي بيرسون اللي يسون كونتر الطلقات اي تو دبروا راسكم، اتس يور لايف اتس يور تشويس. اي فوالا دوك نوريكم تسويت كيفاش ندير. ندير عندكم شويه باش تشوفوا اكزاكتومون واش راني ندير. هامليك مي سورسيل بون نمشطهم باسكو كي نماكيي دابيتود تجي عليهم لا بودر و يولوا يبانوا غري. الوغ فوالا كيما راكم تشوفوا هنا عندي مي سورسيل سون ايبي بون سافا ماهمش طوال بزاف مي دي فوا يطوالوا ومن بعد لازم نقصلهم. مي شوفوا انا ما نديرلهمش بزاف ما نلقطهمش بزاف، سي تري غار وين ندوز باللقاط ونحي كلكو شعرات. علاش؟ باسكو الشعرات تاعي كيفاش يطوالوا لي هنايا يطوالوا لي خفاف. عندي جو بونس كو تقطعهم باش اسكو يبانوا لكم ولا لا في لا كاميرا، مي هام ليك هنايا عندي دي بوال خفاف ما نحبش نحيهم دائما، وكي نحيهم ماشي باللقاط. دوك نوريكم سكو جوتيليز ونسمعها قاعده تجي موراي نحيهم انا ما يقلقونيش. تما نقدر نعمر حواجبي بلا ما نتوشيهم. وامتي كونساي اللي فيه كاين بزاف بنات اللي ما يحبوش يلقطوا حواجبهم ما يحبوش ينحيو لي بوال هنايا ولا بلاسيغ ولا نيمبورط كال حاجه. امتي كونساي ماشي لازم تنحو، ماشي لازم تلقطوا فوز غسيل وماشي لازم تنحو دوك الشعرات اللي هنايا. تقدروا تغطوهم سوا بانتي سيرم ولا ديروا نتي ستركتور لحواجبكم بصح ما تنحوش لي بوال اللي كاين. كيما قلت لكم لي بوال هادو انا واش ندير لهم دابيتود جو برون سا. وريت لكم هدايا في لا روتين ايبيلاسيون، قلت لكم بلي نستعمل هذا لو جور دو رازوار بور لو فيزاج اي تو. وهذا انا واش نديرو علاش فو كو لي بوال اللي ينوضو هنا ينوضو رقيق ماشي خشان ماشي كيما هادو اللي هنايا. الوغ جوتيليز سا جوست باغ اكزومبل هنايا بالفوقه ولا هنايا ما ندناش للفوق، جامي نتوشي لي بوال لي خشان. دائما هادو شويه هكا كيما قلت لكم جو في با سا طول الوقت نخليهم انايا هذوك شعرات رقاق ما يقلقونيش. سي اون كيسيون دو بريفيرونس، كل واحد كيفاش. كاين اللي يقلقوه لي بوال، كاين اللي ما يحبش، كاين اللي يصنفو كامل، كاين اللي ما يعجبهمش كامل. ليسونسيال انا قلت لكم شوا جوتيليز هاديه لي ميني رازوار هادو سبيسيال فيزاج ولا جوتيليز تاع دو لاسير هاديه تاع نير لي بوندلات هادوما. علاش؟ باسكو سون فاسيل à utiliser. Bon, parce que la noix de coco. Ou tani parce que هادوما spécial maillot et les aisselles. علاش؟ parce que نوريكم يجوا صغار، يجوا فيهم لاسير صغار ماشي كيما الاخرين تاع لي جامبيتو يجوا بزاف كبار ومن بعد باش تقطعيهم. الوغ هادي فاسيل نقسمها على زوج ابري نبلاصيها هنايا ونجبد ولا هنايا ولا سا ديبون لا بارتي اللي راني حابه نستعمل فيها. جي جامي يو دو بروبليم معها، مليحه ما كاينش هذيك لي بوطون ايتو باسكو ديجا هنايا تمتم يشد لي بوال قصار و سون بروبليم. فوالا سينو كي يكونوا طوال بزاف باسكو دي فوا يطوالوا لي بزاف منا واش ندير نحكم كيفاش يسموها هذه سبولي كيفاش يسموها شو با كيفاش يسموها ان فرونسي. اسونسيال هادوما ونطلع لي سورسيل تاعي للفوقه باسكو قلت لكم انايا لو كان ما فيكسيهمش بان جيل يهبطوا لي.
انا واش ندير ودي فوا يتعمروا لي بزاف هنايا نحكم سبولي نطلع هنايا لي بوال هادوما الفوقا اللي نشوفهم طالعين بزاف نحكم نقص شويه ما الفوقا برك جامي ندخل داخل الحاجب هنا ونبدا نقطع دائما غير من الفوق شويه هكايا باش ما يقلقونيش وكي نمشطهم ابخي بلو جيل فيكساتور ما يجونيش بزاف طوال. فوالا الوغ دوكا كوتي ميك اب كيفاش نعمر لي سورسي تاعي كيفاش نرسمهم بالماكياج اي تو ما نديرهمش دائما دي فوا ندير غير الجيل فيكساتور ونخرج مي كاين 3 برودوي اون جينيرال اللي نستعملوهم كريون ا سورسيل بودر ا سورسيل ولا لي بوماد هادوما لي بوماد هادو هما لي برودوي اللي كاينين ا سورسيل. دوكا على واش نستعمل خطره نستعمل اون بودر خطره نستعمل ان كريون وخطره نستعمل لا بوماد هذه غير ما بديت نستعملهم مي فرونشمون عجبوني علاش سورتو دوكا في الصيف جو تروف كو هادوما يشدو تري بيان دوران لا جورني. الوغ اليوم راح نوريكم لي سورسيل اللي نديرهم باغ اكزومبل كي نجي ندير توتو ماشي تاع كل يوم نحكم لو كريون نعمر الفيد نمشطهم وخلاص هذيك فاسيل جوبونس كامل تعرفوا ديروها مي كي نحبهم بيان ستركتوري ايتو دوك نوريكم واش ندير. لا بروميير ايتاب اللي هي نمشطهم دائما باسكو قلت لكم انا ندير لو ماكياج تاع لو فيزاج ابري باش ندير مي سورسيل ودائما تجي لا بودر عليها ابري جو برون ان بو دو بودر ليبر وي هذه سي اون استوس غير ما بديت نديرها باسكو انا كي نزيد في لو فيزاج وهنايا وفي لو ني وميم في مي سورسيل. Alors je prends un peu de poudre libre نمشطهم باش نحي لو فون دو تان ايتو وندير شويه هكا فوقهم je les fixe كي شغل ندوز فوقهم ان بو دو بودر ليبر شويه باك ماشي بزاف هكا ومن بعد نبدا بلو كريون. لو كريون اللي نستعملو انايا هو هذا لو ارشري وريته لكم في لي توتو اللي فاتو. C'est un crayon de chez la marque Soap and Glory. أنا هذا نشريه من عند لو ماغازان كاليكسا في لو سونتر كوميرسيال تاع بيت جراح طيبه. شوفوا البنات انا كي نقول لكم هاي لك منين شريت ولا هاو لك لو ماغازان اللي تلقاوه عنده ماشي باسكو جو سوي بايي ولا باسكو سي ان بارتناريا تو سامبلومون باش نتوما كي تحبوا تحوسوا على لو برودوي تعرفوا وين تلقاوه. انا هذا شريته افيك مون بروبر ارجون وهذا سي لو دوزيام اللي نشريه وعجبني علاش باسكو فيه لو كوتي منا كريون وكوتي منايا تاع لو جيل فيكساتور يشد سوبر بيان وانا جوتيليز لا كولور دارك شوكولات. فوالا ان تروك لو بلو فونسي هو اللي نستعملو كاين جو بونس كو كاين 3 تنت ان بلون ان شوكولا وهذا لو بلو فونسي نجبدو تري فاسيل ا utiliser فيه ان كوتي شويه خشين ما باش يبان لكم كوتي منا خشين وكوتي منا رقيق. نبدا بلو كوتي خشين هذاك وانا نحب كي مي سورسيل يكونوا بيان ديسيني من تحت وهكا جوغ يكون بيان الشكل تاعو بيان معمر وشباب. نبدا من تحت وما نعبصش بزاف على لابو شويه برك نبدا ندير ان تري هكا كيما نقول لكم نسيي نعمر لو فيد اللي كاين ولا بلوتو نتبع الشكل الطبيعي تاعهم كيفاش جايين باسكو قلت لكم لي بوال اللي هنايا اللي جايين رقاق يخلوا السورسيل تاعي ما يبان لكم هنا باللي فارغ الوغ كو كاين دي بوال برك هما رقاق. فوالا جو بونس كو هكا ميم هكا يبان لكم اون ديفيرونس بين الشكل تاع لي سورسيل تاعي و جو بونس راكم تشوفوا مانيش ندير خط راني نوح هكا نوح بالعقل وما نعبصش بزاف باش ما يجيونيش دي تري هكا باينين ترو فونسي ابخي نحصل فيهم بالعقل ابان نحط الكريون فوق لابو. فوالا هذه لا بروميير ايتاب كيما قلت لكم شاك ابري شاك ايتاب نمشط لي سورسيل تاعي باش لو برودوي يتوزع بيان وما يبانوش هكا دي مارك باينين بزاف. هذا لو سورسيل تاع تولي جور نديرو هكايا نعمرو شويه نعمر غير الفيد ونمشطو وخلاص. مي كي نحبهم يبانو بزاف ستركتوري تو ولا بلو ايبي يبانو معمرين بزاف واش ندير مور ما ندوز بهدايا لو كريون جوست بلو كوتي الخشين دوكا ندور لو كوتي اللي رقيق باسكو ما باش اسكو يبان لكم مي فوالا هاد لو كوتي رقيق اللي منا واش ندير ندوز هنا للقدام ونزيد قلت لكم علاش قلت لكم يفو فير تري انطونسيون نعبص شويه برك واش ندير هنايا ندير شغل استنى
واش ندير نحكم لو كريون هذاك ونعبز هنا وندير شعرات شعرات هكا شعرات نطلع سواء للفوق ولا لتحت كل خطره كيفاش بلا عقل برك ما نعبزش بزاف باش تجي رقيقه ما نسحقش يبانو شعرات جور دي تري باينين بزاف نسي ندنا باش تشوفوا بوكو بلوس مع لو سورسيل هدايا فارغ بزاف من القدام الوغ جيم بيان كي نعمرو هكايا كي نعمرو دي فوا لا ماجوريتي دو طون نكمل هنا نحبس هنايا ندير لو فيكساتور اللي يجي مع لو كريون ونحبس مي عندي قلت لكم انا في مي سورسيل هنايا هنا لتحت نحبهم يكونوا بيان ستركتوري ويشدوا لي سورتو دوكا في الصيف الوغ واش ندير سوا جو برون لا بودر اون بودر ولا جو برون اون بوماد ça dépend كل خطره كيفاش. هذه مثلا ندي مو فين تشوفوني نستعمل لا بودر ا سورسيل هذه مثلا نستعمل بوماد ا سورسيل دو شي ميك اب ريفولوشن سي لو ريفولوشن برو براو بوماد في التنت دارك براون فوالا. شوفوا خير تاع زهر دخلت عند كوسما بنت لقيت لي برودوي ا سورسيل حبيت اون بوماد لقيت هذه سيتي لا سيل اللي قعدت دارك براون قلت يا ربي تكون لا كولور تاعي parce que خفت تكون trop marron orangé et tout mais c'est la couleur تاعي جايه شويه هايليك جايه شويه توب هكايا un peu neutre c'est un marron neutre ندي un pinceau à sourcils très fin رقيق فريمون رقيق ولا لي بانسو تاع بانسو هكا ديتايي هكايا يكون بزاف رقيق لازم يكون ما يكونش خشين هادوما تاع هنا لتحت تاع لي زيو ندي ان بو دو ماتيير عجبتني هاد لا بودر باسكو ماشي ناشفه بزاف واش ندير جو برون ان بو دو ماتيير ونعاود نولي لي بارتي اللي مازالهم بالك نتوما في لا كاميرا يتبان لكم بلي لو سورسيل راهو بيان اي تو مي اون رياليتي انا راني نشوف بلي كاين دي كلكو بارتي مازالهم فارغين الوغ واش ندير بوكو بلوس هنا قلت لكم من التحت داك لو تخي لي من التحت نحب يكونوا بيان ستركتوري الوغ كيف شوفوا لي موفمون اللي تستعملوهم باش تعملوا فو سورسيل سون تري تري امبورطون سورتو بلي برودوي اللي جايين هكا كريم اي تو علاش باسكو هادو غير تزلق يدكم تلقاو روحكم درتو خط هكا في الوغ كو لازم يدكم تكون خفيفه مع لي سورسيل راني ابان نحط يدي ابان وكيف ما نديرش تري ديريكت ندوز بالعقل فوالا كيما قلت لكم ندوز غير من التحت ابخي نعاود نولي لو كريون سورسيل باسكو هذا اللي فيه لو جيل اي لو جيل هذا هايل يشدهم سوبر بيان وكيما شوفوا كيما نديرهم الصباح كيما يقعدوا عشيه نفيكسيهم الصباح نجي عشيه نحس لهم مازالهم يابسين اون بلوس لو كريون هذا ماشي غالي يدير 150 الف كيما قلت لكم نشريه عند كاليكسا جو في فو ميتر لو انستغرام تاعو لتحت تاع لا بوتيك في لابر دانفورماسيون اون بلوس يدير لا ليفريزون 48 ولايه الوغ وين تكونوا تقدروا تشرو عنده نيمبورط كال برودوي حبيتو اي فوالا هم ليك مي سورسيل راهم يبانو بيان ايبي اي تو شوفوا تبعت لا فورم ناتورال تاع مي سورسيل واحد الوقت مي سورسيل كانوا ايبي ابخي رحت عند اون استيتيسيان pour faire un nettoyage de peau ما باش كيفاش حتى لحقنا الابيلاسيون عندكم جيتي تري جون بديت نحس في العفايس سخونين فوق لا بو تاعي مي سيتي هذاك سخون دو سيتي با فريمون سخون بزاف ما فهمتش واش كدير حتى لقيت مي سورسيل هكا جو هنا هذا كاع راح قاعد هذا واش قاعد مي سورسيل على بالكم جي بيكي اون كريز ما فهمت والو من هذاك النهار وانا نطول في حواجبي نطول فيهم باش عاودوا ولاو شويه هكا مي سينو ما عاودوش ولاو لا فورم تاعهم ناتورال ما عاودوش ولاو لي ايبي بزاف قعدوا هكا كلكو زيسباس هكا فارغين اي تو الوغ على بها جيم بيان فار سا باسكو لا فورم ناتورال تاع مي سورسيل رايحه هكا رايحه في العرض يسون ايبي الوغ فوالا هكا نكون كملت لا روتين سورسيل تاعي جو فوز اي مونطري انا واش ندير je fais pas ça tous les jours كما وريت لكم c'est beaucoup plus نستعمل le crayon beaucoup plus que les autres produits mais هادوما هكا كي نحب هكا زيتوي ولا نحبهم bien très bien structurés et j'aime beaucoup هذيك l'astuce تاع لي بوال هنايا كي ندير بلو crayon سي هذا سي ان ماست هاف ديجا حيخلص لي ولازم لا بوتيك كاليكسا يزيدوا يجيبوا واحد اخر باسكو جو سي با واش ندير بلا بيه. J'espère que la vidéo عجبتكم j'espère que la routine تاعي عجبتكم et je vous ai montré كيفاش ندير mes sourcils كيما قلت لكم l'épilation c'est personnel كل واحد كيفاش يحب يدير كاين ميم اللي يديروا بالخيط
الخيط انا اون فيت درت واحد الوقت به مي نخاف خفت باسكو على بالي جو لو ميتريز با تري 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 بيان ندير به غير هنايا ونخاف نزلق يدي ونحي كاع حاجبي ومن بعد نولي في الراسه. الوغ جو بريفير لي بوندلات هذوما دو سير باسكو نقطعهم على حساب البلاصه هنا لتحت تمتو ونجبد سي تري فاسيل تري براتيك و هذا واش يخرج عليا. جيسبر كو لا فيديو عجبتكم اون اوتر فوا اي قولوا لي نتوما واش ديروا بو فو سورسيل لتحت اون كومونتير. ونقول لكم باي باي ونتلاقاو في لا بروشين فيديو.